كاملين حنا كنسمعوها واللي مشهوره في المجتمع ديالنا وفيما مشيتي كتسمعها، ديك المقوله ديال تلقى الخير في البراني وما تلقاهش في شخص قريب ليك. هاد الهضره هذه كتسمعها بزاف، خصوصا من خلال التجارب ديال بزاف ديال الناس اللي كيتحطوا في هاد السيتوياسيون هذه، ديال انهم كيلقاو الخير في واحد غريب، واحد لا علاقه لك به وبعيد عليه كل البعد وما كتعرف عليه حتى شي حاجه، وكيشدوك وكيدير فيك واحد الخير اللي ما داروش فيك واحد الشخص اللي انت كتعرفه واللي يقدر كاع انه يكون عاش معاك حياه كامله وتربى معاك وكبر معاك، والاخر ما كتلقاش فيه الخير وعمرك ما كتشوف الخير جاي من جهته، عكس واحد كتكون كتعرفه واحد متقصر يلاه تعرف شي عليه ولا عرف شي غير شي اشهر ولا شي اعوام قليله، وكتلقى كيدير معاك واحد البليزير اللي كبير بزاف. هادشي هذا اللي كيوقع وهادشي كامل حنا تقريبا كنعيشو. هادشي هو اللي كيخلي بنادم انه يقول باللي راه تقدر تلقى الخير في البراني وما تلقاهش واحد قريب ليك. وهاد المقوله هذه الدراري راه ماشي غير حنا اللي كنقولوها، وانما الله سبحانه وتعالى اللي خلقك واللي خلقني واللي خلقنا كاملين كيقول هاد الهضره هذه في القران الكريم، ومبين هاد الهضره هذه في القران الكريم من خلال بزاف ديال القصص، ومنهم واحده من احسن القصص اللي هي القصه ديال يوسف عليه السلام. ملي كان يوسف عليه السلام كان غادي هو وخوتو، واحد من خوتو قال لخوتو الاخرين خصنا نلوحوا يوسف في البير باش بحال هكا الاب ديالنا يولي يبغينا، حيت راه كيبغي يوسف اكثر ما كيبغينا حنا. يعني الحل الوحيد اللي غادي نديرو هو انه نلوحوه في البير ونقتلوه، ومن بعد غنوليو قوم صالحين. والله سبحانه وتعالى قال اقتلوا يوسف او اطرحوه ارضا يخلو لكم وجه ابيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. يعني الله هنا كيقول لك انه الاخوه ديال يوسف تامروا باش انهم يقتلوه باش بحال هكا الاب ديالهم يولي يبغيهم هما، ومن بعد يوليو قوم صالحين، يعني من بعد يتوبوا. يعني هنا كتشوف انه من الاشخاص اللي قراب ليوسف عليه السلام اللي هما خوتو غدروه وبغاو يقتلوه ولاحوا في البير، وفي المقابل جا واحد الشخص اللي ما كيعرف عليه حتى شي حاجه واللي غير رحاله كان غادي هو يطلع في البير غير بالصدفه ويبان ليه يوسف ويهزو من البير وداه لمصر، وملي داه لمصر باعوا لعزيز مصر، وهذاك عزيز مصر خدا يوسف وقال لمرته تهلاي في يوسف وكرميه وخليه يعتبر راسو بحال ولدنا، ولعل وعسى انه حنا نعتبروه كولدنا ولا يقدر انه ينفعنا من هنا لقدام. والله سبحانه وتعالى قال وقال الذي اشتراه من مصر لامراته اكرمي مثواه عسى ان ينفعنا او نتخذه ولدا. يعني هنا كتشوف انه واحد الشخص اللي ما بينه وبين يوسف حتى شي حاجه وما كيعرف عليه حتى شي حاجه، وغير مشى شراه من عند واحد الشخص اللي جابو ليه وخداه وبغى يتبناه وتهلا فيه وكرمه واعتبره بحال ولده، عكس وحدين اللي كبروا مع يوسف واللي تربوا معاه واللي شاركوا معاه الطعام واللي كيتعتبروا خوتو شدوه ولوحوا في البير بلا شفقه بلا رحمه. يعني هنا كيبين لك الله سبحانه وتعالى انه الشر يقدر يجيك من اقرب شخص ليك. هاد العباده خصك تاخذها بعين الاعتبار، يعني ما تبقاش تصدم وما تبقاش تقول ناري علاش هاد الشخص هذا واخا قريب ليا واخا شاركت معاه الطعام واخا عشت معاه ما عرفتش نعش معاه ودار لي هذا الجيست هذا، ما خاصكش تصدم. الله سبحانه وتعالى راه عطاك عبره في القصه ديال يوسف باش انك تاخذها بعين الاعتبار، وانه اي حاجه صعيبه اللي ما كنتش متوقعها دارها لك واحد القريب ليك ولا واحد عزيز عليك ولا واحد كتبغيه، ما خاصكش تصدم واخا بصح غتجيك صعيبه، ولكن ما تقولش علاش كيطرى هذا الشيء. الله سبحانه وتعالى راه عارف بلي هذا الشيء هذا كاين في الغريزه ديال بعض البشر، الله يهديهم. داكشي علاش الله سبحانه وتعالى عاطيك هذه العبره هذه في القصه ديال يوسف. وفي المقابل الله سبحانه وتعالى كيبين لك انك تقدر تلاقى مع اشخاص اللي ما كتعرفهم ما كيعرفوك ما كتعرف عليهم والو ما كيعرفوا عليك والو، وتقدر انك تلاقى معاهم ويستقبلوك احسن استقبال ويتهلاو فيك احسن تهلو ويقدروا يديروا معك واحد المزيان اللي والديك ما يديروهش معاك. لهاد الدرجه هذه يعني عمرك ما تقول بلي شخص غريب عمره غادي يتعامل معايا مزيان ولا شخص غريب ما غنثقش فيه، لا راه تقدر انك تثق في شخص غريب وما تثقش في شخص قريب ليك. وهاد الجمله هذه راه ولينا كنسمعوها بزاف في المجتمع ديالنا، حيت بزاف ديال التجارب للاسف اللي طراو هاد الوضعيه هذه ديال انه شخص كيتصدم من انسان قريب ليه وكينبهر بالتعامل الزوين من انسان اللي بعيد عليه. وهاد القضيه هذه ديال انه شخص قريب ليك يقدر يأذيك ولا يقدر ما يحملكش راه ما بينهاش الله غير في القصه ديال يوسف وصافي، وانما بينها في القصه ديال نوح مثلا ملي ولده ما بغاش يتبعو وولده عصاه وخبوه نبي وقال ليه يلاه ولدي راه دير اللي كتتبع ديال الحق ويلاه معايا في السفينه، راه هاد القوم هذا غيجيهم واحد الهلاك اللي كبير ومع ذلك عصى بوه، يعني هذا الابن ديالو. وكاين حتى في القصه ديال لوط عليه السلام ملي مرته ما بغاتش تايدو، ملي كان كيقول لوط للقوم ديالو انه هادشي اللي كديروا فيه ديال الراجل كينعس مع راجل راه هاد العباده هادي راه خايبه وما خاصهاش داروا بلي هادي راه حرام وبلي غيجيكم واحد الهلاك اللي كبير بزاف. مرته كانت ضده وكانت كتقول ليه بلي انت غير كتخربق وبلي انا مع القوم وضدك انت، يعني شوف مرته ضده. ونفس الحاجه نبي الله ابراهيم عليه السلام الاب ديالو كان كيسمع في الاصنام، ونبي الله ابراهيم عليه السلام كان كيدعي للتوحيد وكان كيدعي لله الواحد الاحد، ومع ذلك الاب ديالو ما بغاش يتبعو والاب ديالو كان مشهور ولكن كيصنع الاصنام في ذاك القوم. وكان بزاف
بزاف ديال الامثله وبزاف ديال العبر عطيهم من الله سبحانه وتعالى في الانبياء مع الاقوام ديالهم ومع الاسر ديالهم ومع بزاف ديال الناس اللي كيكونوا قراب ليهم. الرسول صلى الله عليه وسلم مثلا محمد عليه افضل الصلاه والسلام ما لقاش الخير في مكه، ما لقاش الخير في القوم اللي كبر فيه وتولد فيه، ومشى هاجر للمدينه، وملي هاجر للمدينه لقى ناس تما اللي اكرم ليه واللي استقبلوه احسن استقبال واللي تبعوه واللي امنوا به ديال بصح اكثر ما امنوا به قوم قريش. يعني شوف شحال ديال الامثله عطاك الله سبحانه وتعالى ديال انه راه ماشي ديك البلاصه اللي كنتي فيها مثلا، ديال انه راه واخا تكون كبرتي في واحد البلاصه وكبرتي مع ناس وكبرتي في واحد لونفيرونمون، هادشي ما كيعنيش بلي داك الشيء غيعطيك ولا دوك الناس غيبغيو لك الخير ولا داك لونفيرونمون اللي كبرتي فيه غادي يبغي لك الخير. الا ما لقيتيش الخير في داك لونتوراج انت اللي عايش فيه وداك المحيط اللي عايش فيه، خرج سير محيط اخر، قلب على ناس اخرين، قلب على عقليات اخرين، قلب على بنادم اخر اللي غيسيبورتي العقليه ديالك وغيسيبورتي داكشي انت اللي كدير فيه واللي غيامن بك. عاد كاين بزاف ديال الناس كيقول لك اخويا انا الدار ما مامنينش بيا، الدرب اخويا كيطلعوا عليا وكيبقى يتشكى ويبكي علاش كيديما هو في لونتوراج ديالو وبلي بنادم ما باغيش ليا الخير وبلي جاري حاسدني غير كنخرج من الدار كيبقى يجري معايا شنو شريت شنو بعت ما عادش دخلت ما عادش خرجت ولا الدرب كينمو ملي كنخرج كيبداو يهضروا فيا وحاسديني وتابعيني وكيحاول هذا الشخص هذا انه يبدل هذا لونتوراج. راه ما يمكنش انك تبدل لونتوراج، ثق بيا راه الله يجعلك ما عرفتش شنو دير. الانسان اللي ما كانش حاملك راه ما غيحملكش، راه ما غتبدلوش، راه ما كاينش انت تجي تبدل واحد الانسان كليا وتبدل داك القلب اللي حل عنده. الا ما لقيتش الخير في انسان هجره، الا ما لقيتش الخير في المحيط اللي انت عايش فيه هجره، الا ما لقيتش الخير في البلاصه اللي انت فيها هجرها. هذه هي الحكمه اللي عطانا الله سبحانه وتعالى في القران وفي السيره النبويه، هذه الحكمه اللي عطانا الله سبحانه وتعالى في القصص ديال الانبياء كاملين. الرسول صلى الله عليه وسلم كيف ما قلت لكم ما لقاش الخير في مكه، ما لقاش الخير في الناس ديال مكه وفي ذاك القوم ومشى هاجر للمدينه، وملي مشى للمدينه كبروا به ودعموه وامنوا به ورجع لمكه وراسه مرفوع للسماء. والمهم الدراري نعرف بلي الهضره اللي كتبوا في هذا الفيديو كاملين كتحسوا بها وكاملين غتحسوا بها في الداخل ديالكم، ولكن ما قدرتوش تفهموها 100% حيت عندنا بزاف ديال الاحاسيس الدراري في قلبنا اللي حنا كنحسوا بهم، ولكن ما كنلقاوش واحد الشخص اللي يفهمنا، واحد الشخص اللي يخرج لنا ديك الهضره اللي حنا كنحسوا بها هو يقولها نسمعوه ونقولوا بلي هذا الشخص هذا كيقول ديك الهضره اللي انا كنحس بها. وهذا الشيء اللي كنحاول الدراري ندير وهذا الشيء اللي كنحاول نوصل لكم، وهذاك الشيء علاش كنقرا لي كومونتير بزاف وكنشوف بزاف ديال الناس كيدعوا معايا وكيقول لي هضره زوينه. علاش؟ حيت هادشي اللي كنقولوا من القلب، واي حاجه كتخرج من القلب بدون تصنع وبدون كذوب كتوصل للقلب. كنآمن بلي اي حاجه كنقولها لكم من قلبي راه غتوصل لك غتوشيك. وكيف ما ديما كنقول لكم في الفيديوهات ديالي الدراري راه اي حاجه تلفتي وما عارفش الاجابه ديالها وما عارفش كيفاش تتصرف فيها رجع للقران والسنه النبويه اقسم بالله غتلقى الاجابه. حيت هذا الحياه كامل اللي حنا عايشين راه مبنيه على الدين ومبنيه على الاسلام. خليني من هادشي ديال الكتوبات التنميه الذاتيه وهادشي كامل زوين، ولكن راه لا باز راه هو الدين. الا بعدتي من الدين ثق بيا راه غتكون مرون في حياتك اون جينيرال. وانا الهدف ديالي من هاد الفيديوهات هادو هو انه غير نشدوا طريق وحده ونمشيو في نفس الطريق ونبدلوا عقليتنا، واي حاجه كنحس بها ولا كنفهمها كنشعل الكاميرا وكنقولها لكم باش نفس الفكره توصلكم. راه ماشي اي واحد يقدر يدير هادشي اللي كندير الدراري، ديال انه بحال كنهضر معاك فاس فاس، بحال كنهضر معاك ابي الفيديو وكتسمعني والهضره ديالي كتدخل لك لدماغك وكتدخل لك القلب وكتاكسبتيها وكتخليك انك تبدل بزاف ديال الحوايج. وماشي انا واعر ولا بارفي ولا شي حاجه لا، ولكن بحال كنهضر معاك وصافي وكنوصل لك دوك الافكار ودوك الاحاسيس اللي كنحس بهم. واكثر حاجه كتمشي فينا الدراري والبنات هما دوك الدعوات اللي كنقرا في لي كومونتير، والله حتى هما اكثر حاجه كتفرحني باش نوض ندير لكم فيديو اخر، حيت انا عارف راسي كنبارطاجي معاكم حاجه اللي غتنفعكم، اللي ماشي تفرج شي فيديو غادي تضيع الوقت، لا بالعكس غادي تستافد بزاف. داكشي علاش انا ملي كنقرا لي كومونتير ديالكم كنفرح ديال بصح اقسم بالله. ما كرهتش الدراري انكم تبارطاجيو هذا الفيديو الماكسيموم وتخليو لي بزاف ديال لي كومونتير باش بحال كيطلع الفيديو بزاف ديال الناس، حيت راه هاد البلاتفورم هذه كتحاول انها تطيح بحال هاد الفيديوهات هادو وما يوصلوش بزاف ديال الناس. وما تنساش انه الدال على الخير كفاعله، اي انه اي واحد سمع هاد الهضره هذه بسبب البارطاج ديالك راه انت كتحسب عليك وكيتحسب عليك الاجر. وبحال كديروا الدراري غنكون وصلنا لهذا الفيديو ديالنا، وحبكم في الله والسلام عليكم.